السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في الدرس السادس غادي يكون تتمة ديال الدرس الخامس، وغادي نشوفو كيفاش ممكن نديرو لو كونتور تي اون بالبلوكي في بي دي. دونك الجرافات ديالنا هو هذا كيما في الدرس الخامس. دونك رحنا رسمناه هو هذا. دونك دابا غادي نجيو للعمارة ديالو. دونك العمارة كيما عمرناه المرة الفايتة، هنا المارش اي هادي يكون هنا الموتور. دونك الموتور اي الاخر. دونك دابا واحد الحاجه مهمه في البلوك اللي في بي دي تي اون. دونك راه ما يمكنش نديروه لا في ترانزيسيون لا في ايطاب. دونك شنو الحل؟ هو غادي نكريو ليه واحد البروغرام اوكسيليير غادي يكون باللادر، ما غاديش يكون بالجرافسات. دونك سهله. دونك غنمشيو للبروغرام سيكسيون اي غنوركو على نوفو سيكسيون. دونك غنختارو اللادر، دونك نسميوه تي اون اي اوكي. دونك كتخرجنا باج جديده ولكن باللادر هاد المره هاد. دونك هذا بروغرام اوكسيليير. دابا غادي نزيدو الكونتور ديالنا. دونك غادي نمشيو للبيبليوتيك فونكسيون دو تيب بلوك. دونك غنوركو على بيبليوتيك. قبل هاد النجمه غنكتبو تي اون، عفوا تي اون. دونك ها هو دوبل كليك عليه يخرج لنا هنا. دونك هذا هو تي اون. دونك هادو هما لي برونش او ان اي ان بي تي او تي كيو او ان او. دونك في الاول غادي نديرو الكابلاج عادي، اي من بعد عاد غادي نبقاو ندخلو لي فاريابل اللي غيخصونا. دونك اول حاجه غادي ندوزو الان. ديما فين ما تشوفو الان ديما دوز ليها الخيط ديالها. دونك دابا عندنا الان. دونك هذه هي باش ناكتيفيو الكونتور. دونك خص شي حاجه اللي تاكتيفي لنا الكونتور. دونك هنا فهاد بيتي هادي هنا شحال بغينا الكونتور يحسب. دونك دوبل كليك عليها، مثلا نكتبو 10 اس. دونك كتعني 10 سكوند. ايه كنوركو على هاد النجمه، على هاد فغي هادي خضرا. اوكي. دونك دابا من بعد غيحسب لنا غير غتوصل 10. دونك غيخرج لنا لو ان فهاد السورسي هادي. السورسي ديال الكونتور هي كيو. دونك هذا هو الكابلاج ديالو. دابا بقى لنا غير كيفاش غادي باش ناكتيفيوه وباش غادي نخرجوه في السورسي. دونك هادي شويه هي مهمه واهم حاجه فيه. دونك خصنا شي حاجه تاكتيفي لنا هذا. دونك اون فوا غادي يوصل ليطاب اكس 2 دونك خصو تاكتيفا الكونتور. دونك غادي نزيدو دي ميموار. دونك هاد دي ميموار ما كيكونش عندهم لا دريساج لا والو. دونك غنمشيو للطابلو دو فاريابل اي غادي نزيدوهم هنا. دونك كتبو دونك اكتيفي لو كونتور. شي حاجه اللي غاتاكتيفي الكونتور. اكتيف تي اون. اوكي. دونك غنديروها ايبول بما ان عندنا زيرو اما يجيها فيها اما الزيرو اما لو ان. دونك غنديروها ايبول ايبول. دونك دابا غادي نمشيو. دونك خصنا هادي هي اللي غاتاكتيفي الكونتور. دونك خصها تكون في ليطاب اكس 2. نمشيو ليطاب اكس 2 بروغرام برينسيبال اكس 2 ايديت. دونك غادي تكون مع الموتور. دونك غنزيدو واحد لابوبين اخرى. دونك هي دوبل كليك عليها يدينا الطاولة فاريابل. دونك اكتيف تي اون. دونك هادي اون فوا غيوصل لهاد ليطاب غادي تاكتيفا لنا تي اون. دونك تي اون ديالنا هو هذا. دونك غادي تاكتيفا. دونك خصنا هنا نديرو داك الفاريابل. دونك كونتاكتور فير نورمالمون اوفير. اون فوا غيوصل ديك ليطاب غيتسد اي غادي يبدا الكونتور غيبقى يحسب. دونك نديرو اكتيف كونتور. اوكي. دونك دابا عاد غادي نكريو واحد الميموار اللي هي غتكون السورسي ديال الكونتور. دونك السورسي ديال الكونتور سميوها سورتي تيري. دونك الاخوان هاد البروغرام ما كيقبلش ليسباس. دونك من الاحسن نديرو تيري ديال الويت. دونك تي اون. اوكي. غنختارو ايبول بما انه يمكن يكون فيه زدوره ولا لو ان. ايبول اوكي. دونك غادي نديروه في السورتي ديال تي اون. السورتي ديال تي اون. دونك ها هو السورتي. دونك اون فوا غيبقى يحسب غيبقى يحسب غير غتوصل
ل10 سكوند غادي يخرج في السورتي لو ان. دونك اتاكتيفا لنا هاد لابوبي، ولكن قبل هادشي خص حتى يجي الفرومونطو ولا يجي لاكسيون لهاد ان باش عاد غيبدا يبقى يحسب. دونك دابا خرجنا اون فوا غيسالي غادي تخرج في السورتي لو ان. دونك هنا عاد غادي نمشيو للترانزيسيون تي 2 اي دي اي غادي تكون التي عفوا نحيدوها نعاودو نردوها. دونك حيت ما خرجتناش لابوبين ديالها ماشي مشكل، تقدر ديرها تكتبها ولا تقدر تحيدها. دونك غنحيدوها من الاحسن. دونك هنا نسميوها تي 2 سيكسيون تي 2 عفوا اي دي تي الهضر. دونك هي خرجت لنا لابوبين. هنا غنزيد واحد الكونتاكتور نورمالمون اوفير اللي هو السورتي ديال داك الكونتور. دونك دابا سالينا البروغرام ديالنا. دونك الكونتور ما غيبدا الحساب عفوا حتى نوصلو لهنا الاكس 2. دونك تيوصل البروغرام لاكس 2 غادي يبدا بالحساب. اون فوا غتوصل 10 سكوند غادي يخرج لنا في لا سورتي لو ان. دونك غادي نشوفوها دابا، غادي نشوفو كيحسب وخدام. دونك هادي حيدوها هادي نجيبوها لهنا. دونك نكبرو هذا شويه باش يبان لنا كيحسب. فوالا. دونك دابا نديرو كونيكتي. اوكي اناليزيو بعدا البروجي ترانسفيري. دونك نديرو جينيري بعدا نديكونيكتي ولا خرجنا هكا. دونك ديكونيكتي جيري توت لو بروغرام. اوكي ايه كونيكتي ترانسفيري ايه الران. دونك كيما كتلاحظوا الاخوان البروغرام ديالنا في ليطاب انيسيال اي الكونتور مازال ما كيحسبش. دونك اون فوا غنوركو على المارش لاحظوا معايا اش غيوقع. دونك كيما كتشوفوا الكونتور تاكتيفا يا هو كيحسب. دونك اون فوا غيوصل ل 10 سكوند غيخرج في السورتي لو وغترجع. دونك كيما كتلاحظوا. دونك تقريبا هذا هو الدرس ديالنا. مازال ان شاء الله غادي نشوفوا دروس الجايه ان شاء الله دي بروجي وكيفاش نديروا لا سوبرفيزيون ان شاء الله ديال هادشي كامل. دونك غير بلونيتي برو ممكن نديروا لا سوبرفيزيون اي نديروا بروجي كومبليت ان شاء الله. اي غادي نشوفوا فيه بزاف مازال ديال لي بلوك اي دي فونكسيون ان شاء الله جداد. تقريبا الدرس ديالنا سهل. ان شاء الله نتلاقاو في الدرس الجاي. الى اللقاء.